صراحة أنا ما شفت أي سكينة، نزلت جوا ولقيتهم رابطيها. يعني شنو هذا، أكذب عليك مثلا؟ اهدأ اهدأ على كيفك، نفتهم شو الموضوع. ابني هسه احنا خايفين تسوي بنفسها شيء. مو بس بنفسها، حتى بينا احنا ممكن تسوي. شنو الخبلة هي؟ يمه اريد ابقى يم مرتي. بدي اروح باله بالمركز يحقق ويانا. أنا آسفة بس والله أنتم تعرفون إنه نفسيتها تعبانة، مسحوها بوجي. بس طلعني منها، الله يخليك خلينا نروح. اهدي لا تخافي، ماشي؟ ماشي. ارتاحي، تعوفني. ما عايفك، نامي وانا يمك، ماشي؟ نامي حبيبتي نامي.